الدنيا علمتني كي ربي سكر باب وانت كنت معمل عليه، ما توقفش حياتك وما تحسش بالاحباط، خليك مطمئن اكيد فما باب اخر باش يتحل، اما انت وقتها ما تشوفوش، وكي يتحل تقول منين وكيفاش ووقتاش يا ربي. هذاك علاش لا تتحسر لا تندم، اللي مشى كان لازم يمشي، لربما اللي خسرته والا اللي ما سهلش فيه ربي في الوقت اللي انت حبيت عليه كان رحمه وكان فيه برشا خير. اللي وخر وما جاش ربي سبحانه برمجهولك اكيد في الوقت المناسب. هذاك علاش الثقة في الله مش انه الدنيا تمشي على كيفنا، لا يا سيدي، الثقة الحقيقية في الله انك تسعى وتجري وتجتهد وتعمل اللي عليك، اما خليك مطمئن لأن أمورك عند اللي ما ينام الليل، هو المسهل، هو حلال البيبان في الوقت المناسب وبالطريقة المثلى ليك، ونعم بالله.